اقتحام قرية عين الخضر تاريخ 4/3/2012. هدم الضيعة، هدم الدبابات والقواذف، حرق البيوت، هدم الضيعة فوق رؤوس أصحابها. الله لا يوفقك يا بشار. الله أكبر عليك يا بشار الأسد، الله أكبر عليك. منتصرين بإذن الله. تم احتراق المنازل، هدم البيوت، قصف بالدبابات، قصف عشوائي، هدم الضيعة. هلا عم يقتحموا المنازل وبيحرقوها، بيكسروا البيوت كلها. الشبيحة الأسد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كان صوبه لأبو محمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر عليك يا بشار، الله أكبر عليك يا بشار.